Good morning. رايحين نتريق. انت المطار. ايوه في بيبي. يلا شو ريوقنا اليوم؟ اليوم شيخة صاحت اني اروح برا مع بابا. سلام بطلش. المهم ريوقنا اليوم كروسون و corn flakes. كنا ما نقدر ناكل. مطر مطر. ما تصرخي. زين يلا كلي كلي نضيع حليب حار صح؟ نسوي حليب حار وبعدين ناكل. أنا في نوتيلا. ايوه حاطه داخل كروسون نوتيلا. خليفة يسوي. Okay سلام. وش هذا؟ هذا حق hot chocolate تريح حليب حار. خلاص خلصنا ريوق. طلعنا من مكان اللي احنا كنا ساكنين في انترلاكن، رايحين صوب زيورخ. وين رايحين شيخة؟ صوب حلويات. رايحين chocolate factory. سلامة راقدة. شوفوا أول ما دخلنا زيورخ شوفوا الأمطار كيف. أوه. وانتوا شو تسوون؟ نصور. تصورون؟ سما قمتي؟ أنا الحين بعدل شعر شويت. شوفوا وصلنا ال chocolate factory. شوفوا الشوكليت. اوه شفتي هذا كله شوكليت؟ شفتي؟ شفتي شوكليت كل هذا؟ الحين لازم ندخل ال factory الساعة 3. خذينا تذاكر وقالوا fully زحمة، ندخل الساعة 3. هلا عادي عادي. باخذ حلاوة. ايوه بكون في داخل كثير حلاوة. ايوه مجربين كل حلاوة، بتشوفين كيف سووا شوكليت بتفهمين. صح صح. يلا خلاص خلينا نصير ناكل شيء الحين لما ايوه صح. يلا خلينا نصير ناكلنا شيء الحين ولين الساعة 3 ندخل ال factory. للأسف ما عندهم أي أكل غير السويتات، فطلبنا آيس كريم vanilla و chocolate. آيس كريم مالهم حلو. كيف الآيس كريم شيخة سلامة؟ كيف؟ حلو صار آيس كريم؟ وايد حلو. والله الحين بدينا. ايوه تسمعين كل شيء هني، خلينا في اذونك وتسمعين، بس حتى فوق زحمه. يلا اوه لازم تتريين كل هذا عشان ما تدخلين وتشوفين. سلام هذا مو تليفون، وين شيخه؟ شيخه تعالي. حاطين هذا بيخبرون انك عن شوكليت. ايوه هني اذونك. يلا اسمعني. لا انت ما كسبت والله كذي، خلي هذا في اذونك. يمكن هي ما تقول شيء زين، بتقول انت تسمعين، مو بكذي كذي. ايوه يلا. يلا الحين نبدا chocolate tour. يلا يلا ندخل. الله شوفوا، قلت لك شو يسوون شوكليت كذي من شجر. شوفي شوفوا يسوون شوكليت وهذا شوفي شي يكون شكل شوكليت. شوفي ايوه شوفي شي يكون شكل شوكليت كذي. شوفي شوفي طلعونا من هاي الشجر يمكن، وبعدين شوفي شي يكون شوكليت. شفتي؟ بيعطونا شيء سلام. شوفي الحين شوفي كيف يطلعون protected nursery beads. شوفي شوفي شو تقول. ايوه يخبرونك. انا دقيت من هني. اوه شوفي شوفوا هذا. هذا a cocoa pod contains around 30 to 60 seeds. يا شيخة امشي وتشوفي زين بس مو soil. فهمتي شيء؟ فهمتوا شيء؟ عن شوكت فهمتي شيء شو يقولون؟ ها خبريني بعدين okay؟ Spanish explorers بعدين يا على European and noble middle class بعدين working. هلا دقيقة شوفي دقيقة بعدين chocolate for the working people. Finally the working class can also afford to enjoy chocolate materials. بعدين I think هذا chocolate خلاص راح into the market. Oh my god انتوا بس تبون حلاوة. ما أعطونا حلاوة. زين becomes الحين بيعطونك. يلا. How did Switzerland become the home of chocolate? هني بدوا الماشين. شوفي يطلعون حليب مال cow وبعدين يسوون milk chocolate. ايوه. نحن نسوي؟ لا مو بانتي. شوفوا 1990 1950 chicken chocolate 1980. شو تجربون؟ شوكليت. شوكليت جربي بسرعة. شيخة تبين ولا لا؟ هذا شوكليت. السلام. اوه كله chocolate fountain هني. Production milk chocolate بيعبهم هناك milk chocolate. شوف هذا الشوكليت داخل يحطون فيها milk I think. ايوه سوى كذي. يحطون فوقه almonds. استوى كذي حلو. لقيتي شوكليت؟ ايوه. ما يطلع. ليش ما يطلع حق سلامة؟ يبقى احمد حط ايد من هناك ابغى نسوي احمد. ابغى الحين بيطلع. ما اعرف. طلع. شوفي كيف تخلي شوكليت شوفي. اوه وايد خلت. اوه هني الشوكليت كبير مسوين. فكرة عنكم يا شيخة وسلامة تاخذون حلويات على كيف كيفكم. هذا white chocolate, white chocolate smooth melting filling. كم جمعتي؟ ها؟ سلامة كم جمعتي وانتي؟ كم واحدة في ايدك؟ ثلاثة. وانت كم جمعت؟ لا لا كلي كلي اعطيها حق بابا. شوفي انتي هذا مشكلتك. يلا نكمل. الحين ما ابي منكم كل شيء اللي قدام، خلاص انا خذيت اهم شيء. شو؟ شو وايد؟ شوفي هني ال factory. شو فهمتوا للحين؟ شيخة سلامة. شيخة ما تعرف. شو انت شو فهمتي؟ اي انت شو فهمتي سلام للحين؟ شوفي شوكليت يسوون داخل، هذا chocolate factory داخل. احنا نسوي ال ticket مالنا scan هني وبيعطونا حلويات اكثر. ايوه. باخذ كل. لا عندنا 4 ticket، يعني كل واحدة واحد حلاوة. شوفوا شوفوا عنكرة بيروح فوق وبينزل لين تحت، يطلعون حلاوة من تحت. شوفوا. خلاص حلاوة بينزل هناك. Food عطونا هذا 4 حلويات أكثر على كل ticket. ويلا سمعتوا وايد اليوم صح؟ فهمتوا وايد الشوكليت. هذا خلينا نخليه في شنطة سلامة كاكاو ويلا نطلع. الحين يا دور صدق ناخذ نشتري حلويات. يلا نشتري حلويات الحين وناخذ بعد حلاوة. ايوه يلا خلينا نشتري حلويات الحين. خلاص خذينا حلويات. وشيخة الحين بعطيك، يلا شيلي. يلا كليتوا حلويات بعد داخل. شوفي الحين استوى زحمة، زين لحقنا وخلصنا. ايوه سلامة شيخة بالغلط دعمت ترولي حق سلامة، وسلامة تعودت عقي هناك. شيخ سلامة عقي وراك زبالة هناك. يلا ونرد السيارة الحين، نرد انترلاكن مرة ثانية، ندرب ساعتين لما نرد فندق. عقي هناك. نقول bye bye chocolate factory، bye bye chocolate. استانستوا هني؟ استانستوا وايد ولا شوية؟ وايد. كليتي وايد شوكليت؟ كليتي ايوه كليتي وايد شوكليت. هني كنا شوكليت صح؟ نفس شوكليت. لا يلا الحين نصير سوينا صح كلامه نفس لون ال chocolate. Okay صح، انت ما دفعت حق ال parking ولا هني؟ هني. شوفوا الحين جينا هني في زيورخ، هذا ما اعرف يسمونه الشيء، شو يسمونه؟ شو اسمه؟ لندنهوف، ما اعرف شو اسمه. انتوا جالسين هني ما تخافون تطيحون ورا؟ لا. ها؟ لا. شوفوا تحت. وي لا لا. حلو المكان؟ بس احنا نبي نروح هناك. ان شاء الله بننزل تحت بنشوف وين بنروح بعدين. هذا من وين؟ ما اعرف. حق تلفون بابا كيف نشغل 666؟ ما اعرف. سلامة شيخة. شوفوا مكان هني كيف حلو، مكان شي بين محلات كذي في السكة. Doggy صغير. الحين دخلنا سوبر ماركت ناخذ سناكات حق الدرب عشان نبي خليكم اليوم اجازه صح؟ بس عادي تسوون في الفندق. انت عندك كل يوم اجازه. عادي تسوون سينما في الفندق. والله اشتغلت عندي كمان. ما اعرف شو ناخذ. يلا خلينا نشوف نروح مكان مال سناكات. هني ماشي سناكات، اكو سناكات ورا. تبون ماي؟ اكو ورا ماي، نحن دخلنا بداية. خلاص ردينا الحين فندق من زيورخ، ردينا انترلاكن والشيخ اسلام يلعبون برا. شو؟ أبغى زين يلا هناك ماي. ماي بروح العب. زين okay. اعذرينا. ايوه. ما شربتي ماي؟ لا. okay. Bye bye. Bye. خلاص طلعنا من الفندق. ماما انا بس اعرف رايحين نتعشى. ماما كيف يعني ماما كيف shower. ايوه. انا تعبنا. شو؟ ايوه برد ولا بردانين ولا ما لابسين جاكيت ولا شيء؟ زين. هذا كذي فيه مريح. عادي بمسح كذي مريح. ما شاء الله. ايدي استوى هذا. يلا نسير نتعشى ونرد الفندق. شوفوا. ايوه هذا احمر. شنو؟ ما اعرف يمكن فندق فوق ولا شيء ما اعرف. يلا شوي شوي. عمرتي عمرتي. شو عشانا الحين؟ انا تعورت. ما تعورتي كذابة انتي. والله ما تمسخر. انا توي كذب هذا مسخر. زين يا خلينا ناكل يعني. ميمي.